بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خلاص الابقار، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. مبارك عواشركم. قبل ما نبدا بالحلقه، تسمحوا لي، واحد السيد صديق ديالي السيد ريس، كان واحد السيد تيلعب les boules معروف في القنيطره، كان خدام في واحد المعمل، ومن ذاك المعمل دا واحد المرض خطير مسكين في les poumons ديالو. شحال من واحد خدم شي خدمات، شحال واحد خدم شي معامل اللي كان فيهم la pollution وكان فيهم بزاف ديال الامراض، ولكن مساكن ما عطاوش حقوقهم، وفي الاخر عطاهم تقاعدهم عادي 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 عادي، كما وقع بوادريس. الله يرحمك بوادريس، الله يرحمك، ترحموا في هذا النهار هذا. والغريب في الامر بانه كان اتصل بيا ولدي وقال لي راه بوادريس بغى واحد الكرسي متحرك باش يمكن ليه يتمشى، يخرج شويه، تقيسو الشمس وداك الشيء، ما بقاش تينوض. اتصلت بالدكتور الحلو، قال لي الراس والعين السي الخراز. الدكتور الحلو واحد الرجل، رجل احسان ورجل طيب ورجل مكلف بالمعاقين في مدينة قنيطره، جمعية المعاقين. تنحيي من هذا المنبر هذا وتنقول لي الله يطول عمرك، الله يطول عمرك السي الدكتور الحلو. وهذا السيد وجدنا لي الكرسي ديالو، قلت له ولدي راه حنا وجدنا لي الكرسي ديالو باش يجي ياخذو، قال لي با راه مات. بقى فيه الحال هذا الصباح من قال لي. والله يرحمك السي دريس، الله يرحمك، الله يرحمك. ندخل الحلقة ديالنا اليوم. الحلقة ديالنا اليوم باش غنبداها، باش غنكملها، كما تيقولوا بزاف ديال الشباب والشابات، بزاف ديال الاولاد غنسميهم الاولاد، ولادنا، لان البنات والولاد ما تنبغيو نسميهم، ما تنقولش بناتنا ولادنا، تنقول ولادنا، ولادك. شحال ديال الاولاد تيبغيو بواتهم يموتوا باش هما يتبرعوا، تيبغيو بواتهم يموتوا باش هما يتبرعوا. شفت انا واحد الفيديو ديال قناة الغربة اللي تنحيي من هذا المنبر. هذه قناة الغربة خصكم تشوفوها، تشوفوا داك السيد كيفاش تيتسالى في اوروبا وتيبين ديك مكامن الضعف ديال المهاجرين تما، وتيبين بان اوروبا راه ماشي هي كل شيء، وتيبين بانه الحراقه راه غتضيعوا وقتهم تما. عجبني داك الولد هذاك. وبين واحد الفيديو بين فيه واحد السيد كان باه غني، وهذاك الولد، واحد الولد كان باه غني هنا في المغرب، وداك الدري زاد في الثروة ديال باه وخدم خدم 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 بزاف وكمل ديك الثروة ديال الوالد ديالو. ولكن لما مات باه فاذا به مشى طب هذيك الثروة كلها في الفسق والفساد والخمور وكل شيء كل شيء كل شيء. اذا هو كان تيتمنى باه يموت باش هو يتمتع في الدنيا. وشحال من واحد يتمنى باه يموت، باه يموت، يتمنى موت موت، تتمنى جداه تموت باش هو يتبرع بداك الفلوس، داك الورث ديالهم، تيتسناو فوقاش يطيحوا. وعرفت واحد بلا ما نقول الاسم ديالو، هو قريب ليا، اللي قال له واحد البنت غير صالحه في الاخلاق ديالها، قال لي انا غادي نتزوج بك ولكن تيموت با، ما نقدرش نتزوج بك دابا، با ما بغينيش نتزوج بك. ça veut dire قال لها انا با ما بغيتش نتزوج بك على الاخلاق ديالك وداك الشيء اللي بك خايب. وشوف شوف العقلية كي دايره، غياخذ واحد البنت معوجه، واحد البنت ما صالحه لوالو، واحد البنت ما عندهاش شي اخلاق، اخلاقها سيئه، غادي يتزوج بها. بغاها ولكن تيتمنى باه يموت باش ياخذها، خاف يحشم براسو وباه قدام الناس، تيتمنى باه يموت. هاد الحلقة ديالنا ديال هاد القضية هذه. واحد السيد فلاح لاباس عليه، راجل فلاح عنده البهايم، تيبيع ويشري في البهايم، بيع شري في البهايم كما تنقولوا. الراجل عنده فليحه ديالو، عنده جوج بنات مجوجات، واحدة في اسبانيا، واحدة مجوجه في المغرب. ديك اللي مجوجه في المغرب بعيدة منه بزاف، بين المدينة ديالو والمدينة ديالها تقريبا 500 كيلومتر. تجي مرة في العام، تجي في العيد الكبير، تجي في العيد الصغير، في المناسبات. عنده جوج ولاد وعايشين معاه. واحد ولده هو الساعد ديالو الايمن، هو يدو، هو دراعو، تيخدم معاه. واحد الولد اخر ما باغاش يخدم، برهوش، عاطيها غير الحشيش، غير الدوران، غير داك الشعر رابطو من هنا ديال ديك الحالة ديال السروال طيح وغادي في الزنقه. ايام يضرب فيه، ايام يحاول يربيه، وهذاك الدري بغى يتقاد. الا بان ليه شي حاجة في الدار تيسرقها ويديها يبيعها. الا خدم شي خدمة خصو المقابل ديك الساعة يخلصوا باه. الا قال يدير هذه هذه يقول له دور معايا ونديرها. وعايش داك الدري اي كما تنقولوا هذاك هو مشكل ديال الدار، هذاك هو المصيبة ديال العائله. هذاك الولد هذاك منحرف، هو ساكن في العروبيه وهو تيخمم في يتشبه بولاد المدينة كما تيقولوا. اذا مشى للمدينة تيدور بعينيه، لا تجي ولا تجي، واللي شافها تما تيجي يدير لهم في الدوار. دار لهم حسنه هكا كما تيديروا الناس، عاوتاني جمع شهر وجمع هكا كما تيعاودوا الناس اللي عايشين معاه واللي حداه، تيعاودوا ليه كيفاش كان عايش هذاك الولد هذاك.. هذاك الاب كان خدام تيسافر، عنده كاميو، عنده الشيفور ديالو، تيشري البهايم من هاد الجهه، يبيعو في هاد الجهه، يشري البال، يشري الشعير، يشري القمح. الراجل ما قال الشاي وعنده البلاد ديالو مقابلها، معول على ولده. داك ولده الكبير كما قلت لكم هو السند ديالو، هو اليد اليمنى ديالو. هذاك الولد مجوج، هذاك الولد عنده وليدات جوج، ولكن طلق مرته. طلق مرته، هي بنت دوارهم. ولادو تيجيو عنده ومرته مع والديها، ولادو تيمشيو ويجيو عنده، ولادو تيمشيو ويجيو عنده. باه دخل باش يرد مرته، ما بغاش. عائلة المراة تخاصموا على بنتهم وقال لها انت مك الغلط، وجاو عنده قال لها ودي راه بنتنا هي اللي غلطه وبنتنا هي اللي كذا وكذا. قال لهم ما ترجعش ليا. ولكن بحال نقول لقى حريته بداك الطلاق، لقى حريته. ولادو بجوج تيجيو عندهم صغار، تيجيو عندهم جداهم اللي هي مو اللي عايش معاها، تيجيو تيمشيو، تيدور معاهم وهذا. ولكن هو عجبو الطلاق، عجبو الطلاق، لقى داكشي اللي بغا، بحال نقول لقى حريته في الطلاق. اليوم غدا، اليوم غدا، ولكن خدام مع بواه، خدام مع بواه. باه رغم العمر ديالو اللي كان عمرو كبير، كان راجل قاصح كما تنقولوا، قاصح وقاصح مع ولادو. كل مرة تينوض تيصلح داك البروش المعوج، تيشدو تيعطيه قتله. الراجل كان صحيح، ولكن هذا ولده هذا اللي كان بجنبه، هذا كان تيق فيه، تيق فيه مزيان مزيان مزيان. خلاف واحد اللي كان بيناتهم، هو تيقول لي رد مرتك، الاخر تيقول لي ما ردها شيء، نوض تزوج، انا ما غنتزوج شيء. شي ايام بقى تيقول لي انا بغيت نتزوج، ولكن تيقول لي تنعرف واحد البنت في المدينه. تيقول لي با لا، ما تدخلش علينا بنات المدينه، حيت هو غيبقى معاه. وتتعرفوا الثقافة ديال الناس ديال العروبيه، عندما قليل اللي تيبعد من محالهم، كما تنقولوا قليل اللي تيدير محالو بوحدو. تتكون العائلة مجمعه، الاغلبية ديال العائلة تكون مجمعين، واخا تيتزوجوا جوج ولاد ثلاثة تيبقاو مجمعين، تيبنيو، ايه، كل واحد تيبني محالو، ولكن تيبقاو خيمة فلان، تتسمى خيمة فلان. هو ولادو حتى هاد السيد هادشي اللي كان داير، ولادو عايشين معاه. بنته قبل ما ترحل كانت عايشه معاه، لما تزوج وتمشي الاخرى مشات لاسبان، كان تاحت لها الفرصة مع دوك الناس يخدموا في الفريز، مشات خدامه في اسبانيا، مجوجه تما هي وراجلها، الدنيا هانيه. هذاك الدري تزوج وبقى معاه حتى النهار اللي وقع خلاف بينه وبين مراته، صيفطها وخلى الدري تيمشي ويجيو. ولكن كان بعض المرات هذاك ولدو اللي قلت لكم تيقول لي بغيت نتزوج فلانه ولا فلانه، باه كان تيحثو وما تيبغيش يقول لي يقول لي نتزوج شي فلانه وهي عائلتها ما مزيانين شيء، او فيهم شي نقطة ضعف في ديك العائله، او سيده خلاقها ما مزيانه شيء، ما تيقبلش داك الشيء. بغى يزوجوا امراة من البلاد، عفيفه، مربيه، بنت الناس، وعائلتهم يكونوا تما ولاد الناس. ما باغيش هو شي fuite تدخل ليه شي نقطة كحلة تدخل ليه في الاسرة ديالو. اللي كان تيقول ولدو راك ما غتعرفش تتزوج، انا اللي غنزوج، كيما ترد مرتك كيما غنزوجك انايا. الولد من تيقول لي غنزوجك انا، تيقول لي انا ما غنتزوجش كاع، يلاه ما غنتزوجش شيء. واحد الوقت هذاك الاب مرض، مرض واحد المرض شوية ما معروف شيء. طلب منه باش يدير تحاليل هنا وهنا، حيد المراره كما قال واحد الوقت، تحيد المراره. رغم انه حيد المرارة دوز واحد المدة عاوتاني مرض، مرض ما بقاش تيقد ينوض. تحاليل والادوية والناس في ال clinique وكذا وكذا، ولكن الطبيب اللي تخار تيقول له العمر ديالك هذا وانت كبرتي وما عندنا ما نديرو كذا ما كذا. ما بقاش تيقد يتمشى، ما بقاش تيقد ينوض، وقع ليه شبه الشلل النصفي كما قال لي الطبيب. قال لي ودي عندك الدقة وقعت لك في الراس، نض بالراس. بدا مقابل الراس ديالو من طبيب لطبيب، عمليه، كذا كذا، حتى في الاخر وصل داك الشيء اللي ما عمرو كان غادي يوصل ليه، او ما كانش ناوي يوصل ليه، او ما بغاش يوصل ليه، وما بقاش يقد ينوض، ما بقاش يقد ينوض من الفراش. اي ان الراجل ولا شبه paralysé في الفراش. مرتو رغم المرض ديالها بقات مقابله، مقابله مرتو. مرة تيجيو عنده بناتو، مرة هذاك ولدو دخل على الخط، ذاك ولدو ذاك المنحرف دخل على الخط، لقى الطريق باش يخدم باه، ولكن بالمقابل ان باه ولا محتاج اللي يكون بجنبه، لان خوه الكبير مقابل الفلاحة ومقابل هادي ومقابل هادي ومقابل هادي. والراجل ما بقاش يقد يعرف يهضر، ما بقاش لسانه ثقل عليه. ودوز كما تيقولوا الناس اللي حداه واحد 5 سنين هو في ذاك المرض، واحد 5 سنين. هذاك الراجل ما بقاش. تيبغي الصداع وما بقى تيبغي حتى شي حاجه. تبادل مع ولدو، هاد ولدو اللي عايش معاه، هاد ولدو اللي طلق، تبادل معاه في السكنه. قال لي اعطيني السكنة ديالك، جات مطربه شوية جنب، ودخل انت مع امك هنايا، بقات غير بوحدها، وانا خليوني تما. جا لواحد البلاصة فيها واحد الجريدة وفيها شي جردة تما فين كان ساكن ولدو، وخدا البيت ديال ولدو باش يلقى راحته بعد من البهايم شويه، من الكوري البهايم، بعد من يشم ريحه الطياب شويه، الغوات شويه، كذا، تعزل، حيت ولدو كان معزول. وخدا ديك الدار ديال ولدو وعايش تما. مرتو تتقابلو الصباح، تدخل ليه فطورو، تتغسل ليه، تتبدل ليه. تيجي ولدو الصغير لا بغى شي حاجة يسخر ليه. اغلبية الوقت شي واحد من الدوار يسلم عليه، يجلس معاه شويه. ولكن هو مسكين ولا paralysé، ما تينوضش، ولا عنده شلل، ولا انه كل شيء في الفراش كما تيقولوا، والمراة مقابلاه. هذاك البيت كانت مفرشين ليه في الارض، لانه كان ما حملش ينعس كما تيقولوا العائله، ما بغاش ينعس فوق الفراش، تيضر. ولا فرشوا ليه في الارض وقادوا ليه الارض، بقات الخاد هذا بلاصة مساويه، لان الطبيب قال لهم ما ديروش شي حاجة اللي تبقى شي éponge ولا شي حاجة تبقى تضرو، ديروا في الارض، على الارض، حسب المرض اللي في العظام ديالو، الشلل ديالو. كان حدا راسو واحد الماريو كبير ديالو هو. داك الماريو خداه من بيتو الاصلي، بيت الزوجيه، وجابوا البيت ديال ولدو. ماريو كبير، داك الماريو كبير فيه جميع المسائل ديالو، فيه وراقيه، فيه كذا، واحد القنتر فيه فلوسه، كذا كذا. حتى شي واحد ما تيقرب لذاك الماريو الا مراته. من بعد ما مرض، مرته تقرب ذاك الماريو، هو ومراته تيقربوا ليه، ولادو مبعدين منه. انا الله يرحم جدي بن حمان، بات الوالدة ديالي الله يرحمها، كان فقيه في واحد الدوار سميتو الفقرة، اللي هو دوار الشرفة اللي تنحيي من هذا المنبر، حدا علال التازي. ذاك الدوار معروف الفقرة او الشرفه، هذوك الدوار. كان راجل معروف عليه، راجل شريف، راجل دوز حياته كلها مسكين في الجامع، الله يرحمه. كبر ولادو وقراهم، جوج بناتو، وفين؟ في ذاك الجامع. ذاك الجامع تما عاش حياته كلها. واخا كان عنده فليحه شوية هو بهيمات، ولكن داكشي كان قليل. وكان انا تنعقل فاش كنت صغير، كنا في المتوسط الثاني، وكانت تديني الوالدة الله يرحمها في الصيف، وكان اعز ما عندي في حياتي هي نتحرر، ناخذ العطله، كنا تنقولها التحريره، العطله، وتقول لي الوالدة غنمشيو للبلاد. شحال كانت تعجبني نمشي للبلاد ونشوف البهايم ونشوف ونشوف ونشوف. وكنت ندخل عند جدي لذاك البيت ديالو. كان داك الجد البيت ديالو مقر مقر، ذاك البيت ديالو ما تيدخل ليه حد، تيدخل ليه جدي بوحدو. فيه واحد الريحة في شكال، في بلاصة فين تيصلي، في بلاصة فين تينعس، وفيه واحد الماريو. ذاك الماريو مقدس، تيقيسو غير جدي، تيحلو وتنقرمي عيني انا نشوف وانا صغير شنو في عندي لداخل وسدو. بحال هذا الراجل هذا مسكين اللي غيوقع ليه هذا الواقع، كان عنده واحد الماريو، ولكن الماريو كبير، الماريو كبير حسب الدركي اللي دار المعاينه. واحد الدركي صديق ديالي اللي عطاني هاد l'affaire وقال لي يا ودي ها فين كاينين الناس، وانايا هاد الناس قراب ماشي بعاد، خارجين على القنيطره ولكن في واحد الدوار ماشي بعيد. مشيت لتما وتقديت خبيرة من هنا من هنا، واخا القضية دازت عليها سنوات، دازت عليها تقريبا واحد 20 عام، ولكن تقديت اخبار من عند ديك العائلة وعاودوا لي كما تنعاود لكم انا التفاصيل. كان عنده واحد الماريو كبير، هذاك الماريو كان صحيح، ذاك الماريو كبار، كان شراه تيقولوا ايام ميريكان فاش كانوا في قنيطره، شراه من عند شي ميريكاني. هو كيفاش اتصل بداك الميريكاني؟ حيت كانوا ميريكان ساكنين في قنيطره بزاف، العائلات ساكنين. جاب ذاك الماريو صحيح، وتيقول نهار بغاو يدخلوه مع 10 الناس في اربعة البيبان. ذاك الماريو هو كان محتفظ به، ذاك الماريو محتفظ به حويجاته لما كان مع مراته، مع البيت الزوجي ديالو. ومن جا البيت ديال ولده اللي هو نيت في نفس المحطه، كما تنقولوا في نفس المحطه، جا جاب ذاك الماريو وهزو حطو تما، والماريو حدا راسو، اي انه فراشو محطوط حداه الماريو. اذا كان كما قال لي الدركي ديال المعاينه، الا بغى يحل الماريو تيحيد له السيد اللي تينعس عليه وتيكحز شوية الغطاء وتيحل الماريو الا بغى ياخذ شي حاجه. ولكن ذاك الماريو كما تيقولوا ولادو وبناتو مقدس، ما تيقرب ليه حد، في حويجاته وكذا، الا مراته. مراته عارفه الماريو اشنو فيه، عارفه حوايج راجلها، عارفه الفليسات اللي مخبيه، عارفه الوريقات ديالو. المراة عارفه، surtout من المرض. هو مرض، المراة ولات زعما على ذاك الماريو، لان حتى واحد ما تيحلو، هي اللي عندها كلشي، السويتات وهذا وهذا. واحد النهار تيقول لي هذاك الدركي صاحبي، قال لك وحنا خدامين في المركز عاديين، مع 10 النهار تجي مرت داك الشريف، داك السيد، مرته وولده الكبير ذاك هذا، جاو لعند الجدارميه، قال لهم ودي واحد المصيبة عندنا في الدار وقع. شنو وقع في الدار؟ الماريو طاح على ذاك الراجل، والراجل تحت الماريو، طاح عليه الماريو كامل. وجاو الناس بقاو تيغوتوا، وجاو الناس ديال الدوار وتيقولوا هما ما عرفوش فوقاش طاح عليه الماريو، لان المراة تقول انا نضت الصباح مشيت حلبت البهايم وعطيتهم السلاح باش يخرجهم ووجدت الفطور ليه وجدت. المراة تقول انا حلبت البهايم في الصباح وولدي ناض قبل مني فطر ومشى، وجدت لي الفطور مشى، وانا واحد الوقت تنقول انا خليه على خاطرو، ميقات 10، 9:30، ما بين 9:30 10 دخلت عنده، حيت هو ديك الساعة تيفيق، باش نغسل ليه وباش نحط فطورو، لقيت الماريو طايح عليه وبقيت تنغوت. وبقى جا ولدها، عيطوا عليه، كان في القهوه، مشى للقهوه، تيقول هو مشى للقهوة من فطر، مشى للقهوه، قال لك تيتسنى شي واحد يمشي يقضي معاه شي غرض، لقاو باقي في القهوه، قال نوض رجع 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 لدارو. رجع تيلقى بات عليه الماريو. جاو الجيران تيغوتو، هزوا الماريو، واخا صحيح ذاك الماريو، هزوا الماريو حيدوه من فوقه، ولكن الحاج مات، لقاوه ميت. غريب هذا الامر هذا، غريب هذا الامر. ما يمكنش ذاك الماريو يطيح بوحدو، impossible ذاك الماريو يطيح بوحدو. وهذا الماريو من طاح عليه بوحدو ماشي شي ماريو مهلهل ولا شي ماريو محلول ولا المراة جات تحل الماريو هبط عليها كامل. المراة تقول ما دخلتش عنده، المراة تقول ما دخلتش عنده. المراة ما عرفاش بالضبط فوقاش طاح الماريو، المراة ما سمعاتش، كانت بوحدها في المحل، بوحدها كما تقول في الكوزينة او في الكشينه، كما تقول العروبية تطيب هي في الكشينه او kitchen بالامريكانيه، كشينه بالعروبيه، هذاك المطبخ ديالها تطيب، بعيدة لهي تطيب بالعواد وداك الشيء كما تطيب العروبيه. ما سمعاتش هي، هي تقول نضت انا في الصباح، نضت ما مشيتش عنده، انا نضت ما تنعسش حداها، انا تنعس في محلي قديم، ونضت عنده، نضت ما نضتش عنده، مشيت للباين خصني نحلبهم يديهم السالح، واحد السالح عندهم جماعي ديال، انا سولت حتى عند السالح في هذه القضيه، قلت واش عندهم السالح ديالهم بوحدهم اي تنعس معاهم؟ قالت لا، السالح ديال الدوار. وانا تعرف هذه القضية هذه كانت عندنا حنا في العروبيه، ان السرح ديال الدوار شفتهم انا كنت نمشي تما للبلاد، تيكون واحد السرح مع الصباح تيخرجوا البايم، هو دايز على الخيام والبايم تيخرجوهم الناس، عارفين الوقت ديالو، عارفين تيغوت فلان قاعدة باش يخرج البايم وتيديهم تيسحل الدوار كامل. هاد السلاح كان بصح الدوار كامل. المراة من حلبات بايمها بقات مراعيه الساعة حتى داز، دفعت ليه البايم، صلاة على النبي، تقول ولدها فطر بكري خرج، قال لها غادي للقهوه، عندي rendez-vous مع واحد السيد، غادي نتحرك انا وياه على البيع والشراء ديالهم. الدري تيسوق بيكوب، مشى لشغلو. المراة عاد دخلت عند الراجل، كما قلت لكم لقاتو طيح عليه الماريو، غوتات حيدو السيد، ما يمكنش. هنا جاو عند الدار، قال لهم حنا هادشي يا سيدي مشكوك فيه، هادشي مشكوك فيه. تتقول هذيك المراة، تتقول انا عيطت لبنتي، انا عيطت لبنتي وعندي باش نعيط ليها بالتليفون، مشيت عند جارتي هي اللي تدوز لي الرقم، دوزاتو، قالت لي عافاك الا ما عيطي لي لبنتي. قالت لها بنتي راه شقا باك مات. قالت لها سيري عند الجدارميه. قالت لها طلع عليه الماريو. قالت لها سيري عند الجدارميه، سيري جيبي الجدارميه، ما يمكنش الماريو يطيح. هنا مشاو الجدارميه، تيقول لي الدرك المعاين دار معاينه، تيقول لي ماريو ما يمكنش يطيح، impossible يطيح. ورا الماريو كاين سرجم، كاين سرجم ورا الماريو. اذا من جابوا هذاك الراجل سكنوه في ذاك البيت، سكنوه والشرجم والماريو، البلاصة اللي غادي يديروا فيها مزيانه فغيوقف مزيان هي في الجهة اللي فيها واحد الشرجم. سدوا داك الشرجم بالماريو وحلوا واحد الشرجم من هذه الجهة باش يدخل الضوء والهواء وداك الشيء. وهذاك الشرجم لان ما لقاوش فين يديروا الماريو داروا على داك الشرجم، وذاك الشرجم مسدود من الداخل. الماريو من طاح، الماريو من طاح على الراجل، الجدارميه تيجيو تيقول ما يمكنش يطيح، ربما شي واحد حل الشرجم ودفع الماريو من اللور وطيحو، ولكن الشرجم مسدود من الداخل، جاو مسدود من الداخل. هاد الشرجم تتحلو ما تنحلوش، ما دخلش شي واحد، لا. سولو ولدو، قال لي دخلتي عنده الصباح؟ قال لي ما دخلتش عنده، انا الوالد ما دخلتش عنده. صافي، تنخليه ناعس. هو في الليل مسكين ما تيديش النعاس مع المرض ديالو، كان في النهار مع الصباح تيديه النعاس، تيدي تيبقى حتى ل 11، حتى ل 10، عاد هو اذا مولفه تدخل عنده دير الفطور. او تنقول انا تندوز تنقول له واش باقي ناعس؟ باقي ناعس، نخليه. عندي بيتي انا تنعس فيه. اذن هذا غنقولوا شي واحد دفع الماريو، شي واحد دخل عنده وجر الماريو وطيحوا عليه، شي واحد دخل جا ورا الدار دخل حل الشرجم وعاد خرج دفع الماريو. القضية ما مفهوماش، tout est possible، tout est possible، ولكن الشرجم مسدود من الداخل. اذا اللي غادي يكون دخل عنده كان دخل بعدا حل الشرجم، ولكن الشرجم لاصق مع الماريو. هاد السيد كيفاش دار الشرجم لاصق مع الماريو باش حل الشرجم؟ هذا لا، هذا يمكن ما حلش الشرجم، هذا دخل داخل، دخل اغتنم فرصة وبان عشو جر الماريو طيحو، هو ولا غيره ولا شفار ولا كذا ولا كذا. قضية فيها ان الجدارميه هنا بقات يخمو في القضية هذه، فيها الشكوك. تصنتو لذاك الدري المنحرف، هذاك اللي منحرف تتقول مو هذاك راه ما تيفيق حتى الوحده، حتى الجوج، داكشي، حتى انهم الوقت اللي كانوا تيغوتوا وهذا والغوات نايض، قال لك تدق عليه شي واحد، قال انا نوض صاحبي، نوض، ربك مات. عاد خرج الدري، ديما مبوق، ديما في الليل على الحشيش مع صحابو داكشي، تيفيق حتى الوحده كما قالت مو. الجدرميه قالت هذاك ديما تيخلط فطور وغدا، ديما تيفطر وتيتغدى هذاك. ما انت ال gendarmes تيسولو فيك انت الباح في الليل، داروا معاه بحث وعرفهم على صحابو اللي كان معاهم في الليل، وما تفرقتي معاهم، وكيفاش جيتي للدار، شكون شاف فاش دخلتي، واش شفتي امك، واش اتصلتي بها ولا دخلتي direct، شكون اللي كان معك قربك حتى للدار، جابك او تفرق معك في الطريق. هذا البحث هذا كان هذاك الولد هو المشكوك فيه رقم واحد، وبحثوا معاه الدرك، كما تيقول لي واحد الدرك، قال لك ما خلينا ما درنا معاه، ما دينا منه والو، ما دينا منه والو. تيقول لانه عنده ما يثبت بانه كان مع اصحابه، وبانه في الليل تفارقوا في الليل، وبان واحد الجيران جات تما تفارق معاه هنا لهنا، وبان مو شافتو من دخل وقالت ليه، قال لها واش كاين شي عشاء؟ تتقول هي اللي عطاتو يتعشى ودات ليه داك العشاء لبيتو فين تينعس بوحدو، وكاين عشاء تما، كان باقي فيه شي حاجة محطوطة ديال العشاء. هو ما فاقش اليوم لانه هذاك تيفيق حتى الوحده، حتى الجوج، ديما سكران، ديما بوق بحال البوهالي. ولكن مشكوك فيه، ماشي مشكوك فيه، ما عرفت. الدري ولدو الكبير ما يشك فيه حد. الدري ولدو الكبير لا، هذاك مع الصباح فطر وهز pick-up ديالو مشى للقهوة حسب ما تيقول. الجدارميه مشاو للقهوه، تيقولوا ايه جا هنا بقى جالس هنايا، ولكن ناض بوحدو، مشى بوحدو. ولكن هو في المحضر ديالو تيقول انا مشيت للقهوة تنتسنى واحد السيد عندي معاه شي بيعه وشريه، وجا داك السيد وركبنا ومشينا بجوج السوق الاربعة. شكون هو هاد السيد اللي مشيتي معاه السوق الاربعة؟ انت مع الصباح زيتي ال pick-up وفطرتي، ما حلتيش الباب على باك، امك شافك فطرتي عطاتك الفطور ومشيتي، ما سلمتي على باك لا والو، شغلك هذا. ومشيتي للقهوة تسنتي واحد السيد على شي بيعه وشريه ومشيتي معاه السوق الاربعة. شكون هو هاد السيد؟ هاد السيد تعرف معاه في السوق، تعرفتي معاه في السوق، فاش تعرفتو؟ البيع والشراء ديال البهايم وداكشي. جا عندك في ذاك الصباح؟ هو جا عندك؟ ايه جا عندي. باش جا عندك؟ جا عندك طاكسي، طاكسي كبير، هبط شي ناس وهبط هو، قال لي نتلاقاو في القهوة، جاني في طاكسي، ما عندوش الطوموبيل. فين ساكن السيد؟ في السوق الاربعة. تعرف دارو؟ ما تعرفش دارو. شحال انت تتبيع تشري معاه؟ انت فيما تنتلاقاو في السوق هذه عامين 3 سنين. شنو سميت هذا السيد؟ سميتو حمو. خاصك تورينا حمو نسولو تا هو واش بعدا كنتي معاه، لان ما يمكنش هادشي عندكم، هادشي غير في الدار، هادشي غير بيناتكم. هذا اللي غيطيح الماريو خصنا نعرفوا شكون اللي طيح الماريو. وانتم عندكم الكلاب، عندكم ثلاثة الكلاب، كون كان البراني غيبقى نبيع هاب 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 ينبحوا عليه. هاد الكلاب ما نبحوش. الام تقول ما سمعت لا كلاب لا والو. الام باش غتجر الماريو طيحو ما عندهاش القوه، مرا كبيرة والو، ما عندهاش، ما تبقاش تجر، ما تبقاش تدفعو. ايوا دابا انت كاين خوك، انتوما اللي باغيين نحوش عليكم الكلاب. كاين انت كاين خوك اللي غيقد يدخل تما. خوك يقد يطيح الماريو وانت تقد تطيح الماريو. قال لي انا ما طيحت لا ماريو لا والو، انا تعيطوا عليا جيت، اش كاين اش كاين اش كاين. البحث طوال معاهم، سير تنعيطوا لك، سير اجي غدا، سير تنعيطوا لك، سير اجي غدا، سير تنعيطوا لك. هذاك الدري، ذاك المنحرف، الدري الصغير، تعيطوا لي الجدرميه كل ساعه، غادي جاي غادي جاي غادي جاي. الكبير عيطوا لي شي ثلاثة ولا اربعة المرات، طلع ليه الدم، طلع ليه الدم، ولا تيهضر وتيقول انا داك الجدرمي حاط عليا، انا بغى يغرقني، انا كذا كذا. شو شوية تيبقى تيقول انا راه قال لي ما عطيتيش الفلوس راه غنديك الحبس، وانا راه بغى يدخل فيا، بغاني نعطيه رشوه. ولا تيشكي به حتى l'adjudant ديالو، تيقول انا ديما معيط عليا، وانا تنقول لك كلشي تيعيط عليا، ودار لي محضر واقي تيعيط عليا. تيقول لي انا نعيط لك الجدرمي، تيقول نعيط عليك، كاين نبحث معاك، انا تنجيب معلومات تنعرضها عليك، شكون اللي كان في القهوه، شكون اللي كان هادي، شكون اللي تنمشي نبحث اسيدي. تيقول داك l'adjudant وهذا بعدني منه اسيدي، هذا بعدني منه، انا ما نعطيش رشوه، وانا ما نعطيش رشوه، انا ما قاتلش با. بزاف تيديروا هاد اللعبة هادي، بزاف اللي من تيتزير في la PJ ولا عند الدرك ولا في شي مصلحة امنيه، لما تيتزير في شي بحث او هذا، تيولي تيتهم داك اللي تيبحث معاه. من تيشوف داك اللي بحث معاه زيرو، غادي يوصل ليه، وانا بالله بشرى انا حاط عليا، ما تكرفش عليا مولاي، وانا ما دير لي كذا كذا، تيبدا يدير السبات. انا واحد النهار كنا في واحد البحث ديال واحد الجريمه، وانا حطيت على واحد خينا شكيت فيه، حطيت فيه، هو يدير شي وكيل الملك، تيقول فيه بان خراز عبد القادر تيديني وتيجي la PJ، ودابا دخل معايا في مساومات، ولا تيقول لي الا ما دورتيش معايا غنديك الحبس، انا عايق بك درتيها. وقال لي وكيل الملك، قال ليه شوف الا كان طلب منك رشوة ندخل واحد المسطره ديال الرشوه، دير معاه فين طلب لك رشوة وغتمشي وغتعطيه الفلوس وكذا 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 وكذا، وحنا غنصيفطوا الناس اللي غيلقاو لي القبض، يلا توكل على الله. وهذا السيد كان جا عندي واحد الوقت مغير وراه مشاش كبير، وجا عندي وقال لي السي خراز انا عرفتك تديني وتجيبني. قلت له علاش؟ قال لي انا عاد قالوا لي الناس ما فهمتش راسي، دابا انا فهمت راسي. قلت لي هذه راه روح هذه يا با، هاد فهمت راسي ما فهمت راسي وغنتهلا فيك ما نتهلا فيك، هذه راه روح. سمعتيني؟ خليني نبحث معاك ونبحث مع عائلتك ونبحث مع تريكتك، هذه الروح هذه يا با. ما تجيب لي انت هذا الخبر وسي خراز وانا ما كنتش فاهم راسي، انا عاد فهمت راسي. اكمل معايا، نعيط عليك اجي عندي وتقعد عليا وحل. وهذا الشيء ما عرفناه حتى الوقت اللي ثبتنا عليه الروح وتشد. وعاد قال لي سيدي الوكيل، قال لي هذاك ولد الحرام هذاك عرفتي جا قال لي هنايا، قال لك انتم درتو درتو درتو، بغيت تاخذ لي فلوس، طلبتي مني فلوس. قلت له لا، ما هادشي ديما تيوقع، الواحد ما تيزير شي واحد الى قاضي في المحكمة حكم عليه بواحد الحكم قانوني وعند بدارو وجريمة دارها وحكم دارها، يقول لك وهذاك القاضي يا صاحبي واخد عليا، طاحني معاه الفلوس، طحنو هو ينزل عليا بعامين، شد عليا مزيان. بوليسي لا زيرو، inspecteur ولا officier زيرو في la PJ زيرو، تيبدا يشكي به، وسيدي ما تصنش ليا وابعد مني، وانا راه ما عندي ما نعطي، وانا راه كذا وانا راه طاطا، تيبقى يجبد ليه الروين. كاين بعض الرؤساء تيكونوا تيخموا مزيان، تيجي يشكي عليه، تيقول له سيدي عيطوا لذاك الضابط، مالك مع هذا؟ تيقول لي تنبحثوا معاه. هو تيقول لي بحث معاه، خلي الناس يكملوا معاك البحث السي، خليهم يكملوا معاك. وكاين بعض الرؤساء تكونوا ضعاف، تيقول لي صافي صافي، شوف حيد حيد، عطي القضية لفلان، عطي القضية لفلان، خصنا صداع، وتيحيد القضية ويعطيها لواحد اخر، وخا ذاك البوليسي بريء. هذا راه غلط كبير. انا كرئيس البحث، واحد اشكالية، واحد تيبحث معاه، واحد البوليسي تيبحث معاه، وجا لك سي اشكالية من ذاك البوليسي، لا نعرفوا علاش شكي به، شنو علاش ما بغيتيش تبحث معاه، علاش ما بغيتيش يبحث معاك، خليه يقول لي كل شيء ويكمل معاه، حيت بعض المرات غير تيتزير تيبقى يشكي من ذاك اللي زيرو. كما تنقولوا هاد الجدرمي تنهضروا عليه دابا، كما تيقول لي بقى تيشكي وتيغوت، وانا راه ما عطيش الرشوه، وانا تديني وتجيبني وانا كذا. داك الجدرمي تيقول له راه ما طير، نعيط عليك تجي ونبحث معاك، تجي ونبحث معاك اليوم وغدا وبعد غدا، تنعرفوا شكون اللي قتل هذاك الراجل، شكون طيح عليه ذاك الماريو. دازت واحد 10 ايام والبحث جار، الجدرميه تيبحثوا في l'affaire. جات البنت اللي في اسبانيا، ساقت الخبار، جات البنت اللي هنا في المدينة عندها 500 كيلومتر، جات حتى هي وحضرت الجنازة وحضرت كل شيء، ولكن كانت جات هي وراجلها ساكته ما عرفها والو. البنت ديال اسبانيا جات تقول، جات عند الجدرميه تقول شوف اسيدي، انا ما تهمت حتى شي واحد، انا تهمه خوتي. خوتي ما يقدروا يديروها. مازال تقول لهم داك الصغير واخا منحرف ما يديرهاش، ولكن الكبير يديرها. قالوا علاش الكبير يديرها؟ والكبير يديرها، الكبير كان عنده مشاكل مع با، الكبير كان عنده مشاكل مع با، انا اللي عارفاها، راه با كان تيعاود ليا فاش كان بصحته، راه مطلق مراتو، راه واحد قالت هذه الكلمه، حاشاكم، واحد الخانزه عراتو في المدينه، عراتو واحد الخانزه اللي شدات يديها ليها، وقال با نتزوج بها، وهي كان وعلماتو الشراب، علماتو الكار، وخرجت عليه، وباه قال لي هذيك ما تخرجش عليا، وراه كان صباط مع با، وبا راه كان تيعيط ليا وتيقول لي يا بنتي، الدري راه مرة مرة تيهز لي الفلوس، مرة مرة تيسرق ليا، وما كانش با تيقد يدخل بها في هذا الصداع. هو الاخر تيقول لا، هذيك هي اللي غنتزوج. قالت له البنت حاجة اخرى، قالت وانا بعدا ربي ما قالش لكم هذاك المال راه كانوا فيه فلوس وكان فيه ذهب ديال امي وديال با، وانا ما قلتها لامي، قالتها لي امي، قالت لها ودي راه من جمعنا الحويجات ديال الماري وقفناه، راه الفلوس مشاو، راه الذهب مشى، راه كانوا فيه بزاف ديال الحاجات. وقلت لامي انا جايه، خليني تنجي انا، ما تقولي والو، تنجي انا. وانا جيت عندكم، امي تعرضت للسرقه، راهم سرقوا من الماريو. احنا ولينا هضره اخرى، احنا ولينا هضره اخرى، الدرك ولا عنده اتجاه اخر. اذا هذا السرقة ماشي القتل على شي حاجه، السرقه. اذا عيطوا، رجعوا من عند تما العائله، تعاودوا دقوا البحث بالهذا، عاودوا قلبوا مزيان داك البيت ديال داك الحمق، داك ولدهم داك المنحرف، قلبوا ليه البيت مزيان، قلبوه قلبوه قلبوه، تيقلبوا لتحت، تيحفروا، ربما مخبي داكشي. بداو تيسولوا اصحابه واش عنده شي فلوس، شفتو كذا كذا كذا. دازوا الاخر تيقلبوه، الاخر تيلقاو بانه عنده يلاه شي فليسات قليله عنده في الدار، فليسات اخرى فين هي ما عرفت. ولكن انت عندك راك تتسوق وتتبيع وتشري، وفين حاط فلوسك؟ قال لهم حاطها في البنكه. قالوا bon، نمشيو للبنك. البنت حسب ما قالت لها امها، الفلوس اللي كانت في الماريو ديك الساعة كانت مخبين واحد 11 مليون، كان مخبيها المرحوم، كان حاطها تما والمراة مطلع عليها. وكان من تيبغيو يديروا شي حاجة الام هي اللي تتصرف، تتقول الراجل واخا ما تيهضرش مسكين مزيان مشنو، تتقول راه بغى 2 المليون، راه بغى ولا عطية عطية، تمشي تجبد منها، ولكن الفلوس ما كايناش. ذاك الولد لما سولوه فين تتحط فلوسك انت، قال لهم عندي la banque، تنحطها في البنك. قال لي امشي معنا la banque. مشاو la banque، وكانوا مشاو للبنك الشعبي، قلبوا المداخيل ديالو، تيلقاوه شي عامين ما حط حاجه، عامين ما حطش داك la banque، ما حطش. قلبوا المعاملة ديالو واقفة هذه عامين واقفه. اذا هنا بنك انت عندك، هذا بنك محطوط، فين تحط فلوسك؟ فلوسك الاخرى فين تتمشى دابا وتتسوق وكذا وكذا. زادوا حتوا معاه، تلقاو داير بنك تجاري، دار بنك اخر، un compte اخر. مشاو داك ال compte، لانه قلبوا الدار، تلقاو اوراق ديال la banque ديال التجاري. سولوه عليهم، قال لهم ايه، ديال حساب اخر. حتى بينهم الاول غير ديال la banque الشعبي، من بين التجاري مشاو للتجاري، تلقاو في التجاري اخر ما مدخل التجاري من بعد الموت ديال بواه، من بعد الموت ديال بواه بواحد 5 ايام، مدخل التجاري 9 المليون جديدة داخله، 9 المليون. خاصو غير 2 المليون على 11 اللي قالت الام محطوطة في الماريو. اذا اذا كانت الفلوس وسرقها، ها هو داها البنك التجاري وحطها في حسابه اللي هي 9 المليون، لانه البنك الشعبي ما مدخل فيه حتى حاجه. وثانيا هو دا الجدرميه داو البنك الشعبي، تيقول عندي حساب البنك الشعبي. حتى زادوا معاه وتحاسبوا معاه وبحثوا معاه وكذا، عاد تلقاو عنده حساب البنك التجاري. شافوا الوراق ديالو، شافوا داكشي ديالو البنك التجاري، لان الناس البنك الشعبي عامين ما دارش فيه. هنا ولا مشكوك فيه. هنا البنت تقول اللي جات اسبانيا، تقول لهم خصكم تقلبوا ديك خيتي اللي هو معاها، راه ساكنة في المدينه، خصكم تقلبوها، واحد الطيره، واحد الفاعله، واحد السكيريه، وتيبات عندها باليومين ب3 ايام، وامي تتعاود ليا ودير لها الحليب ودير لها الزبده. ما انا استبعد، خصنا نقلبوا هاد السيدة هذه، خاص تقلب هاد السيده، خصها تعرف شكون هي، نسولوها واش تيجي انت، واش بات تيبات معاها، واش كاين شي هضره، واش كاين. حتى هي داخله انه خصهم ما يثبت، ماشي حنا نقولوا الاثبات. المراة تقول مشى 11 مليون، 9 مليون تلقات يلا دخلت la banque، ماشي غير كافيه، حاجة غير كافيه. يقول لك فلوس هذيك مشى تلقى، يقول لك كانت فلوسي انا كان حاطها في الدار وديتها حطيتها تما من بعد الموت ديال با، خفت شي حد يدخل لي لداري وشي الناس داخلين خارجين، يقول لك هذه الهضرة هذه. اذا قالوا لي غتعرفنا ديك البنت اللي معاك، عندك بنت معاك ما بغيتش يجوجها لك باك، وساكنه في المدينة وتمشي عندها ديما وتدي لها الحليب، تدي لها الزبده. امك راك تقول لها ديما، تقول لها ديري 5 لتر الحليب غندير للمدينه، جمعي ديك الزبدة غندير للمدينه، جمعوا لي شي بيض بغيت ندير للمدينه. جمعوا. البنت عارفه، البنت واخا في اسبانيا عارفه اش يدور في دارهم، عارفه ديك خوها، عندها صحاباتها في المدينه، عندها صحاباتها. خوك راه تمشي مع واحد خيتي، اش كاين اش كاين، قصته معروفة عند العائله، surtout عند ديك اختو. واختو ما تتحملش هذيك السيدة وعارفه عليه وعارفه الطريق ديال خوها وعارفه بان هي اللي ما خلاتش خوها يرجع لمراته هذيك السيدة ومطول معاها. وركوا عليهم يديهم، وراها لهم، داها وراها لهم دارها. قال لهم هي هذه، بغيت نتزوج بها، بغيت ناخذها، بغيت كذا، بغيت كذا، بغيت كذا. اولا ما بغاش يعرفهم ديك البنت ولا حاول يتهرب، ولكن في المواجهة مع اخته، في المواجهة مع العائله، بالبحث مع بعض صحابه، عرف بانهم غيوصلوا للبنت. قال له وداهم، وصلوا من البنت. البنت جابوها الدرك الملكي ومعهم الشرطة القضائيه، لانهم صابوا الرفقة ديالهم وهزوها ودوها المركز ديال الدرك الملكي، لان الشرطة القضائية غيمشيو معاهم، لانهم تيدخل النفوذ ديال الشرطه، تيمشيو معاهم ناس ديال الشرطة comme assistance، تيمشيو معاهم assister. Bon، داوها. هذاك الدركي اللي كان الاخر شاد فيه تيقول لي بعد مني، يعطيني شبرتيسه، حط عليا، ما حط عليا، طلب لي فلوس، هذاك هو اللي بقى شاد l'affaire. وكان هذاك السيد اللي تيعاود ليا كان واحد الدري تيبحث، pigiste كما تيقول، تيبحث مزيان. جلس مع هذيك السيدة وقال لها شوفي، ما تدخليش راسك في هذا الصداع، هذه راه روح طاحت، راه روح طاحت، وهذا المسخوط ديال صاحبك راه هو اللي داخل في هذا الروح. ما تدخليش راسك في هذا الصداع وتمشي للحبس. ما كنتيش معاه انت في ذاك النهار طاح الماريو، الماريو تبع طايح فوق السيد. قول لنا واش جا عندك، قلنا اش جاب لك، عاودينا اش تعاود على باه. السيدة كانت مطوره وخافت تورق، قالت لي انا ما كنتش عليكم، انا كان تيقول لي انا راه غنتزوج بك، انا تنسنى با مريض راه غيموت ونتزوج بك. تيقولها ليا. الهضرة اللي قلت لكم في الاول ديال الحلقه، شحال من واحد تيتسنى والديه يموتوا باش هو يتبرع. شحال من واحد تيبغي يموت موت حيت مو فيها الورث، الفلوس تسبقهم على او ديك الملذات ديالو وداك الشيء اللي بغا هو، واللي بغى يطرق الفلوس، واللي بغى يدير، واللي بغى يشري الطوموبيل اللي بغا هو وتبرع. خصو تيموت باه، تيموت باه، لان باه حاجز ولا مو حاجز، ما تخليش يدوز داك الموت اللي بغا هو. تيفكروا ليه ولدهم، تيقول كلشي ديالك ولكن بالتاني، كلشي ديالك بشوية عليك، ودير وليداتك بشوية عليك. لا، كاين اللي خصو الفلوس، خصو الفلوس. شحال من واحد قتل باه، شحال من واحد قتل مو، شحال من واحد قتل باه، شحال من واحد قتل مو، surtout في اوروبا، surtout في امريكا. با عنده فلوس تطيرو، تيدير شي يقتلو باش يعيش، باش يدوز حياته كما دار هذا. والبنت قالت لهم انا راه من النهار اللي جا عندي واحد النهار وقال لي غتخلي عندك شي ذهب غتخليه، راه الوالد توفى. هاد الهضرة اللي قال لي. قلت لها كيفاش توفى؟ قالت لي توفى. انا ما خبرتش هاد الهضرة تنسمع هاد ماريو ما الماري يطيحوا عليه. جاب لي الذهب وجاب لي شي حاجة وكذا وكذا. يلا معاك، يلا نشوفوا شنو عندك. مشات معاهم الدار، جبدت لهم الذهب، جبدت لهم الذهب، جبدت لهم شي فلوس، جبدت لهم شي حوايج ديال الوالد، شي خواتم ديالو، واحد الخاتم ديالو قديم كان ديال الذهب ديالو حتى هو لقاوه تما. وداك الشيء جابتو، عرضوا على المراة، على ام داك خينا، قالت لهم هذا الذهب ديالي. عرضوا على بنتها، قالت لهم هذه الذهب ديال امي، وهذه ديال با، وهذا ديال كذا، وهذا ديال كذا. اش بقى عندك خينا ما يقول؟ فوقاش جابوا لك؟ جابوا لي يومين من بعد الموت ديال باها. جابوا ليها، جاب لها داك الذهب، جاب ليها. وكتحط عندي واحد شي فلوس هما شي 8000 درهم حطها عندها، ملي كان الفلوس ديال باه. عرضوا عليه هذا الشيء، ما بقى ما يقول، ما بقى ما يقول. قالوا لي كيفاش درتي، ورينا كيفاش درتي، ورينا كيفاش درتي. هنا فين تنوصلوا مع شي واحد البحث، وتنوصلوا مع البحث وتنواجهوه بالحقائق وتنواجهوه بالحجج، وتيبقى يدخل خرج الهضرة. هنا فين تنقول لك الكلمة ديال تيطيروا ماه، تنقول لك غتدخل ضربوك دابا، عندنا باش شادينك، عندنا باش شادينك كما قالوا لي. هو دابا هضر، دابا بغيتي تهضر، خلينا من ديك دخل وخرج في الهضرة والجدار ميدان ليا وتحلل الفم. قال لهم كي دار باه، قال لهم تيدخل هو عند باه، تيدخل. وبعض المرات تيحل الماريو د باه، تيدخل تيقول لي باه حل لي، خذ هذه، خذ هذه، خذ هذه، خذ هذه. هو عارف واحد contreplaqué داخل في الماريو داخل، تيتحيد تيتحيد وتيرجع، تيتحيد تيرجع. الماريو شوية قديم. سطاطي حيد داك ال contreplaqué وحل السرجم، وحل السرجم وخلاه محلول ولكن مردود، حيد السقطه وبقى سامر. دوز واحد 10 ايام وداك السرجم محلول، وتيتسنى الفرصة فوقاش يدير الفعلة ديالو. حتى داك الصباح ديال الجريمه، موراها تتحل في الكوري، خوه راه مجبد، هو داز démarra ال pick-up كما تيقول باش يدير الصداع ديال الطوموبيل، ومشى وحل السرجم ودفع الماريو بوف على بوه، طيحوا عليه، ودخل وحل وسد، سد من الداخل وحيد ال contreplaqué ديال الماريو في البلاصة فين عارف هو كاين الذهب وفين كاين ديك المسائل ديال باه، وهز داك الذهب اللي كاين تما ديال المو، هز شي فليسات ديال باه، هز واحد الصندوقه وداك التخربيق، هز كلشي ورد ال contreplaqué ما كاينه وسد السرجم وخرج باش يبقى السرجم راه مسدود وخرج. اذا طيح الماريو ودخل من السرجم، دار العملية السرقة ورد ديك ال contreplaqué على كما كانت، لان ذاك الماريو فيه بزاف ديال ال contreplaqués من اللور. حيد ال contreplaqué اللي عارف فيها بان باها فين تحط المسائل ديالو، وهز داكشي اللي بغا ال contreplaqué وسلت بلا ما شافت امو، خرج و démarra pick-up ومشى وسد الباب. الام قد تقول الراجل راه ناس ما سمعاتش الماريو فاش طاح، ما سمعاتوش. خو هذاك متمن، داك خو راه ديما مكوك الرابط وليه ما سمعت زفته. امو نوضت الغوات وداك الشيء وبقات تتغوت ما تتغوت. سالو عيطوا لي ودي راه مشى، حيت قال لي انا غادي للقهوه، تسنى واحد السيد، سير شوفوا راكم باقي في القهوه. ومشاو تيتسنى، هو راه ما تيتسنى لصاحبو لا والو، تتسنى يجي شي واحد يقول له امك راه تتغوت، وسمعوا طوموبيلتو ورجع. هذه وحده. ثانيا، هذيك الهضرة ديال قال ديال واحد خينا غنتسنى غنمشي معاه سوق الاربعاء كذا كذا كذا، من بحث مع مول القهوة ومع داكشي، تيقول ما جا حتى شي واحد عنده، وما جا حتى شي واحد بشي طاكسي هبط لتما ولا شي حاجه، ما جا حتى شي واحد. بقى جالس في القهوة وناض مشى بالبيكوب، عاوتاني رجع جالس في القهوة بوحدو حتى جاو الناس يغوتوا ومشي عند باه. هو تيقول لا، تنتسنى السيد جا عندي لتما وغادي نمشي انا سوق الاربعاء، تيقول غنمشيو انا وسوق الاربعاء. سمحوا لي، لان كما عاود ديال الاخ وكما شفت في المسطره شوية بعض المرات تيفلت ليا شي حاجه، لانه مشى من القهوة ورجع للقهوه، مشى غير تيتثبت القضيه، وما مشاش، ما جاش عنده شي واحد غيمشي مع السوق الاربعاء، وما مشاش السوق الاربعاء. Au moment جلس في القهوة وتقهوى كما يقولوا والسلام عليكم، مشى ورجع للقهوه. اشنو تيرجع يدير في القهوه؟ مشى غبر ورجع للقهوه، تيتسنى مو تكتشف الاب باش يتغوت وا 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 غوتو، وكان تيتسنى، ما تيتسناش شي واحد سوق الاربعاء ولا شي صاحبو ما عطاهم لا ما قال لهم، ما عرفش، غير كذب. ديك سوق الاربعاء عندي واحد صاحبي تنبيع شي معاه وتسنيتو جا داك الصباح مشى سوق الاربعاء، داكشي غير كذوب ما كاينش باعترافه. باه كان مريض وباه كان مشلول وباه كان مو تتبدل حتى les couches. باه كما تيقول السيد تيشرح ليا والناس ديال الدوار، قال لك الا بغات تشربوا الماء تتقعد راسو باش يشرب، اي كان رجل يحتضر، الا بغينا نقول يحتضر تيموت. كان يصبر، هو ما قادش يصبر، ما قادش يصبر، لان هذيك اللي هو صاحب معاه في المدينة واللي دار ما غيتزوج بها يمكن صدعاتو، واش غدير الكاغيط ونديرو غير الكاغيط ونديرو هذه، لان هو كانت فكرته انا غيتزوج بها وغيجيبها بلاصة مرتو تما في العروبية وغيتهنى مع راسو وغيكمل العمل ديالو، غادي يمشي ويدير ويفعل الترك، ولكن باه عمرو ما غيبغيه، رغم ان باه مشلول خوتو ما غيبغيوش، باه مشلول خواتاتو ما غيبغيوهاش، ولكن هو بلا باه غيقد يغلب فيهم كاملين، لانه هو العمود الفقري ديال الدار، ما عنده ما يقول لما تباه، ما عنده ما يقولوا. اختو راه في اسبانيا، يقول سيدي خرج سوق راسك، خلاص ساكن 500 كيلومتر، يقول سيدي بحالك، امو مسكينه ما عندها ما دير، داك خو راه شمكار وغيبقى شمكار اللي هو كان مشكوك فيه. هذه خطه اللي دار هو في راسو، غتبقى عنده واحد الحرية تصرف مع هذيك، كيسكن معاها تما، كيسكن معاها في المدينه، المهم غتكون عنده واحد الحرية كبيرة، ماشي بحضور باه وعمامو وداك الشيء وهذا. بغى يحيد باه، شحال من واحد حيد باه، وشحال من واحد تيتمنى يتحيد باه، شحال من واحد الان تيتمنى يتحيد باه باش هو يغتن، باش يدير اللي بغا، يتزوج كيما بغا ولا يشري الطوموبيل اللي بغا. ولا كذا ولا كذا، مع ان الاب تيكون هو اللي صاوب ليه ديك الثروه، هو اللي قعدو، والاب هو اللي تيبغي ليه الخير. ما كاينش شي اب ما تيبغيش ولادو الخير، ما يمكنش. ولكن كاين الولاد تيبغيو لوالديهم الشر للاسف. لله يجعل ولادنا يكونوا عدياننا ولا ولادكم يكونوا عديانكم. لله يجعل ولادنا يطبعوا فينا، ولادكم يطبعوا فيكم، ويبغوا لكم الموت والمرض باش يديروا اللي بغاو. يا ربي امين يا رب العالمين. وغندخلوا في هضره اخرى. في اخباركم بانه نهضة بركان دات البطولة ديال مباريات الكونفدراليه الافريقيه. هاد علاش هضرت هاد الهضرة هادي؟ بغيت نهضر على les sponsors، على المساندين، اي الشركات اللي تيساندوا الفرق ديال الكره، الشركات اللي تيعاونوا الفرق ديال الكره. خصنا نعرفوا اليوم، الا بغيتي دير فرقه صحيحه خصك تكون عندك فلوس. الا بغيتي دوز لعاب صحيح في الكره وبغيتي تستثمر في الكره، خصك يكون عندك لعابه صحاح ولعابه بصح ولعابه واعرين، وهذا الشيء تيطلب الفلوس، فلوس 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 فلوس. حنا هنا اليوم عندنا الفريق الوطني في واحد العدد من اللعابه اللي هما مجهدين واللي هما باينين، عايشين برا في اوروبا وكبروا برا وتلعبوا مع فرق ديال برا. راه ما يمكنش واحد الفرقة تعطي لعابه مجهدين ولعابه واعرين الا كانت فرقه ما عندهاش فلوس وما عندهاش مساندين. النهضة ديال بركان عندها واحد المساند كبير اللي انا شحال من مرة ذكرته، شحال من مرة شرته، وبقى شاد فيها وبقى دافع وباقي دافع في هذه الفرقة حتى وصلها للاوج، حتى وصلها داك الشيء اللي تنتمناو فيها، اي داو البطولة ديال البطولة الكونفدراليه الافريقيه، الحمد لله. وهذا واحد الضوء ضرب عاوتاني من جديد بهذه الفرقة ديال نهضة بركان. هذا الضوء تيقول لنا الفريق الوطني راه كاين ناس اخرين راهم تنتسناو الفريق الوطني يكون في المباريات اللي جايين عندنا 2020، 2025، 2030، ويجيب لنا la coupe du monde ويعاوننا ونزيدوا قدام وننجحوا في المشروع ديالنا الكروي. هذا حل الضوء، شعل لنا الضوء هذا الفريق هذا، شعل الضوء المسار الكروي في المغرب. ولكن تفضل المساندة، المساندة المعنوية اولا ديال السي القجع اللي تيبغي بركان وتيبغي نهضة بركان وتيدافع على بركان. والسي القجع الحمد لله فيما حط يدو في الكره تيجيب الله التيسير. تنحيي بهذا المنبر وتنحيي المساند ديال هذه الفرقة هذه اللي هو الدحميس، اتي الدحميس، اللي شكرت لكم باقي تنشكر لكم كما تشوفوا ورايا. غير قلت غنبقى شادو حتى نهار نشوفوا نهضة بركان فين وصلت. هي وصلت داكشي اللي بغينا. شكرا الدحميس وشكرا لكم وشكرا للشركات اللي تيساندوا الفرق ديال الكره ديالنا في المغرب، وتحية لجميع المغاربة وجميع الكرويين. بقات نقطة واحدة نقولها لكم ونكمل الحلقة ديالنا. واحد السيد لقيتو في الرباط، تصنتوا ليا مزيان. لقيتو السيد كان معنا في البوليس، خرج brigadier، خرج لما دار 21 عام لكن المغادرة الطوعيه ما خلاوش ليه شي حاجه، وعنده وليدات، غيغلط كما قال لي زلق كما زلقوا بزاف اللي تصيدوا خرجوا ديك المغادرة الطوعيه في صحاب راسهم. ديك الفلوس اللي غيعطيهم غادي يديروا بها مشاريع، ما داروا بها حتى شي زفته، ما دار بها والو. ولقيتو مسكين وعنده واحد الحفيد ديالو صغير. قلت اش تدير هنايا؟ لقيتو في الضريح ديال محمد الخامس الله يرحمه، ديال الحسن الثاني فين كاين، الله يرحمهم. وجابني الكلام مع واحد السيد، تلاقاو تما نهضروا في شي موضوع تيهمني وتيهمو. وقلت له ودي الضريح حسن لانه ساكن حسان. قال لي اجي عندي للدار. قلت له لا لا، خرج حدا الضريح نضربوا دوره تما ونهضروا. خرجنا وزدنا الضريح، لقيت داك البوليسي اللي قلت لكم، سلمت عليه. قلت له اش تدير هنا؟ قال لي ودي السي خلاص خلاها الله وصافي، وحق الله العظيم. قال لي هذا الحفيد ديالي وامو ما عندهاش، غتنعاونها باش ندخلها لواحد المدرسة خصوصيه. قال لي دابا قال لهم داروا واحد الدفتر ديال السفر، journal de voyage. قال لهم لما تكون عندكم عطله خصكم تمشيو مع والديكم وتصوروا لنا البلايص فين تتمشيو. الا مشيتوا لفاس صوروا فاس، مشيتوا لمراكش صوروا مراكش، مشيتوا لاوروبا صوروا اوروبا، مشيتوا لاسبانيا صوروا اسبانيا، وديروا واحد الدفتر ديال ال voyage وجيبوا لنا في التصاور. قال لك دابا انا ما عندنا فين نديو. هزيتو من خويا رجعتو لهنا. حنا صورنا، صورتو حدا الضريح، تيبكي عليا، قال لك صورني حدا الضريح باش يدير ديك التصويره ويدير هذاك ال carnet de voyage ديالو، السفر ديالو. ودخلنا عليكم بالله، واش هاد الناس او بعض المدارس الخصوصية ما تيحشموش؟ واش ما تيحشموش على الاثمان اللي دايرين عباد الله؟ وما كاين غير 1000 درهم الفوق. الدري تيقرا ب 2000 درهم و3000 درهم و4000 درهم و1500 درهم، ويخلصوا المصاريف ديال النقل ويخلصوا المطعم، الماكلة تيوكلوهم. تيقول لي خص الدري ياكل هنا عندنا. واش ما يبقاش فيكم هاد المدارس الخصوصية او هاد النوع ديال المدارس الخصوصيه؟ ما تيبقاوش فيكم المغاربه؟ اثمنه، الغلاء. وانا تعرف بعض المدارس الحرة مدخلين شباب ساكن، مدخلينهم تما كمعلمين وكاساتذه كمؤطرين، تيعطيهم 4 ريال، تيعطيهم والو. داك الشيفور ديال الطوموبيل ما تيعطيه والو وغاتيبكي وعندنا كذا كذا، وما تيدخلوا الملاير. احسن مشروع يمكن يدير دابا الواحد في المغرب، احسن مشروع مدرسه خصوصيه، كلها فلوس، كلها فلوس، الفلوس بالجهد. دابا شوف شنو يديروا لهم، يقول لهم ديروا دفتر ديال السفر، صوروا السفر. ومسكين اللي ما عندوش باش يسافر، والله مكافحه شي مرا، يلاه مكافحة ديك الوليد دخلها عندهم قريب، هذيك البنية ولا جوج وليدات يلاه تيكافحوا، تزيدوهم. ما قدكمش كل مرة الرحلة الرحلة الرحله. ما غيديونا الرحله، ديو الدراري تهزهم الطوموبيل، ديهم شي lac ولا ضربوهم شي دوره هنا ولا هنا وتردوهم. كل عام تدوزوا خمسة د الرحلات، سبعة د الرحلات، كل رحله خصو يخلص فيها 200 درهم ولا 300 درهم. ما قدوكمش هادشي هذا؟ ها كما قلت لكم، ما قدكمش ديك الماكلة العوجه تتوكلوهم وتيخلصوا على الوالدين، ما قدوكمش؟ ها زيادة على الدفوعات الشهرية تيعطيكم، عاد زايدينهم دابا تقول لهم لا، من تاخذ عطله خصك تصورنا فين مشيتي انت وعائلتك. كل مساكن ما عندها فين مشى، كيما مشى حتى شي بلاصه. تيدخل الدري مسكين حشمان، تيقول لها ماما راه قالنا نصوروا فين مشى. يقول ما عندنا فين نمشي وليدي، فين غنمشيو؟ حنا عندنا باش نمشيو، يلا نقدو قريتك. كما لقيت هذا السيد مسكين تيقول لي انت السي عبد القادر، انت جبناه للرباط، شدينا الطاكسي وجبناه تنصوروا الضريح، والدري تيبكي. ماشي عار؟ اش عندهم الربح الدري يدير ليه carnet de voyage ولا journal de voyage؟ شنو هي زعما؟ شتوها فرنسا تيديروها ياك؟ شتوها فرنسا جيو ديروها لنا هنايا. نتوما غنقلهم تما جيبونا هنايا. ما كنتكم جبتونا اللغه، جبتونا الطريقة ديال التعامل، جبتونا التربيه، وشنو ما قداتكمش عاد زيد لنا. ماشي حشومه؟ تنقول هاد المدارس الخصوصية اللي تيتبعوا الطريقة ديال التعامل، والله ما فيكم الوطنيه، والله ما عندكم الوطنيه. وتنقول لوزير التربية الوطنيه: يا ودي حرك التعليم العمومي وحرك التعليم العمومي. راه الناس التعليم العمومي، هاد الشباب ما غيقراوش في التعليم العمومي. هذا المدرسي، الاضرابات، الروينه، راه غنخرجوا، راه نديو من المغرب مجرمين اللي غيخرقونا البلاد، اللي ولاو عايشين في الاجرام، وسط الاجرام بحال هذا الشيء هذا. ونعولوا على المدارس الخصوصيه. الناس راه ما قادينش كلشي يقريو ولادهم مدارس خصوصيه، راه ما قادينش. الناس راه ما قادينش على هذا الغلا ديال المدارس الخصوصيه، راه ما قادينش. 2000 درهم للدري، 1500 درهم للدري، راه ما قادينش. ما عندهم لا رقيب ولا اللي قابلهم ولا اللي يشوفوا واش تيديروا ولا يحاسبوا مع الضريبة ولا يديروا اللي بغاو. وشوف هادو دابا اش دايرين، carnet de voyage. نتمنى من الله الرسالة توصل، والله يهدي ما خلق. هادشي اللي غنقول، والسلام عليكم ورحمة الله.